السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أهلا بكم معايا في فيديو جديد من وي. فيديو النهاردة إن شاء الله هشرح فيه معاكم طريقة عمل مربع جراني بشكل جديد لعمل مفرش سرير أو بطانية بيبي. أتمنى يا رب يكون سهل وبسيط عليكم وكمان ينول أعجبكم. فضل الله يسامر. ما تنسوش إذا عجبكم الفيديو تدعموني بلايك وشير وسبسكرايب. بسم الله الرحمن الرحيم. مفرشنا النهاردة بنستخدم فيه مجموعة من الألوان، وممكن تستخدمي مجموعة يعني من الألوان اللي هي الواحدة يعني درجات لون واحد، أو تستخدمي مجموعة ألوان تكون متناسقة مع بعضها. مش لازم تكون من لون واحد لكن تكون متناسقة مع بعضها. هنبتدي نشتغل بخيط صوف متوسط السمك زي ما احنا شايفين مع إبرة رقم 3.5 مليمتر. عندي هنا إبرتي 3.75 لكن ما يعادل 3.5 مليمتر. بسم الله الرحمن الرحيم. زي ما اتفقنا مع بعض تقدري تستخدمي مجموعة كبيرة من الألوان سواء درجات لون واحد أو إنك بتشتغلي بمجموعة ألوان مختلفة، لكن تكون تسمح طبعا إن هي نشتغل بيها مع بعض. بسم الله الرحمن الرحيم. بسيب مسافة من الخيط والف الخيط حلقة على الهواء، بدخل داخل الحلقة أسحب الخيط وأخرج. طرف الخيط بشده بقى في عقدة البداية. في البداية ببتدي أكون 6 سلسلة. بيكون عندي على الإبرة حلقة. بسم الله الرحمن الرحيم. بلف خيط وأخرج منها 1 2 3 4 5 6. هسيب اخر 5 سلاسل واروح لاول سلسله في الحلقه الاماميه، بدخل اسحب الخيط واخرج منها من الحلقه الموجوده عندي على الابره. هبتدي اكون مربع جراني زي اي مربع جراني. هبتدي ارتفع. بسم الله الرحمن الرحيم. 1 2 3، وبعتبره اول عمود بلفه موجود عندي، وهبتدي بعد منه اشتغل كمان 2 عمود بلفه. ازاي بشتغل العمود؟ بيكون عندي على الابره حلقه، بلف لفه واحده لانه عمود بلفه واحده اصبح معايا حلقتين. بدخل فراغي اسحب الخيط واخرج. معانا 3 حلقات. هلف الخيط واخرج من حلقتين يتبقوا 2، هلف خيط واخرج منه. يبقى كده عندي 1 2 3. بعد كل 3 عمود انا بكون 4 مرات 3 عمود بلفه. ما بين كل 3 عمود و3 عمود باخد 3 سلسله مسافه. 1 2 3. ارجع تاني 3 عمود بلفه. 1 2. خيط البدايه طبعا زي ما احنا شايفين معايا في الخلف. 3. 1 2 3. وبكرر كمان 3 عمود. 3 سلسلة واخر 3 عمود عندي، وبكون كونت المربع. 2 3. طيب احنا كده كونا 3 مجموعات و3 زوايا، عفوا 4 مجموعات و3 زوايا. فاضل لي كده الزاوية الأخيرة. بشتغل 1 2 3. يبقى كده كونا الزاوية رقم 4. بعد 1 2 تالت سلسلة برفع الحلقة الأمامية واسيبها وانزل تحت الحلقة الخلفية والمطب، اسحب الخيط واخرج منهم ومن تحت الحلقة اللي عندي على الإبرة بغرزة منزلق. بالشكل ده كده بكون كونت السطر الاول. طيب انا محتاجه اكون سطر تاني. في غرزه الجراني ما بنشتغلش على الاعمده، بنشتغل على الفراغات، يعني هشتغل على الزوايا بس. اذا بمشي بمنزلقه لغايه ما بوصل للفراغ اللي فيه 3 سلاسل بالشكل ده. هرتفع 1 2 3، وفي كل زاويه احنا بنعتبر طبعا السلاسل دي زاويه. بشتغل 3 عمود 3 سلسله 3 عمود بلفه في نفس الفراغ. كده اول عمود، تاني عمود، عفوا تالت عمود. بقى كده 3. وبعد كده 1 2 3 سلسلة، وكمان مرة في نفس الفراغ. 1 2 3. ما بين كل فراغ وفراغ هروح اشتغل وهاخد سلسلة مسافة. طيب هنا زاوية بكرر فيها 3 عمود 3 سلسلة 3 عمود، وارجع سلسلة فوق ال3 عمود بسيبهم واروح في الزاوية التانية 3 عمود 3 سلسلة 3 عمود سلسلة 3 عمود 3 سلسلة 3 عمود سلسلة. هكمل وارجع لكم. كده بكون خلصت السطر زي ما احنا شايفين. في كل فراغ بشتغل 3 عمود 3 سلسلة 3 عمود سلسلة مسافة، وهكذا لغاية ما بوصل لنهاية الشغل. اخر زاوية اشتغلتها واشتغلت بعدها سلسلة، وهروح اقفل في تالت سلسلة ارتفاع بغرزة منزلقة. طيب محتاجة ان انا اغير اللون للون جديد. همشي كمان بمنزلقة وكمان بمنزلقة، وفي المرحلة دي هبتدي اغير للون جديد. هجيب اللون الجديد بسيب منه مسافة والف حلقة على الهواء، اقفلها عقدة بداية. هسحب الحلقة الجديدة من تحت الحلقة الموجودة عندي على الإبرة بالشكل ده، وبسحب طرفين الخيط
لغاية بس ايه ما اخفي الزاوية معي. هبتدي امشي للزاوية بمنزلقة، وهنا بقى هبتدي اشتغل. هنا انا فوق زاوية. طيب انا عندي هنا يا بنات في حاجة يعني جديدة بالنسبة لنا. اول سطر كان عندي 4 زوايا بس، 1 2 3 4. طيب السطر التاني احنا هنبص نلاقي ان عندي 1 2 3 4، بالاضافة ل4 فراغات في المنتصف، ما بين كل زاوية وزاوية في فراغ. تمام اهو، هنا ما بين دي ودي في فراغ ده، وهنا وهنا في الفراغ ده، ودي ودي في الفراغ ده، ودي ودي في الفراغ ده. يعني زاد عندي 4 فراغات كمان. 4 فراغات اللي هم فوق الزوايا اللي انا بشتغل فيهم مرتين دول زوايا. اما الفراغ اللي في المنتصف ده مش زاوية، يعني بشتغل فيه مرة واحدة بس. والمرة بالنسبة لي بالنسبة لغرزة الجراني بتكون 3 عمود بلفة. يعني المرتين بشتغل 3 عمود 3 سلسلة 3 عمود في نفس الفراغ. اما الفراغ العادي بشتغل فيه 3 عمود بلفة بس. هبتدي بقى اشتغل، ارفع الخيط اللي انا بشتغل بيه بالشكل ده، وهسيب خلاص اللون اللبني انا مش محتاجه. هرتفع 1 2 3، وانا هنا فوق زاوية، معنى كده ان انا بشتغل 3 عمود 3 سلسلة 3 عمود. طيب عرفتي منين انها زاوية؟ لاني شغالة فيها مرتين من تحت وفوق سلاسل عندي في المنتصف. هبتدي اشتغل عمود كمان، ده رقم 2، عمود كمان رقم 3، و3 سلسلة 1 2 3، وكمان مرة في نفس الفراغ المرة التانية ب3 عمود بلفة. 1 2 3. طيب اللون اللبني خلاص هسيبه هنا، وهسيب منه 10 سنتي، وبإبرة التنظيف ببتدي انضف ايه في النهاية. سلسلة مسافة ما بين كل فراغ وفراغ. طيب الفراغ دوت فراغ عادي مش زاوية، لاني مش شغالة فيه سلاسل 3 ومش شغالة فيه مرتين، اذا هشتغل فيه مرة واحدة، والمرة بتكون عندي 3 عمود بلفة. 1 2 3. هاخد سلسلة واروح اشتغل في الزاوية. 1 2 3 عمود، 3 سلسلة، كمان مرة في نفس الفراغ. 1 2 3. سلسلة مسافة، هنا فراغ عادي يعني بشتغل فيه 3 عمود بس. اخد سلسلة واروح اشتغل في الزاوية 3 عمود 3 سلسلة 3 عمود، سلسلة مسافة 3 عمود بس، سلسلة زاوية، سلسلة 3 عمود، سلسلة، وارجع لكم تاني نكمل مع بعض. في نهاية السطر بنقفل بمنزلقة في ثالث سلسلة ارتفاع، وبمشي بمنزلقة لغاية ما اوصل للزاوية، لان زي ما اتفقنا مع بعض شغلنا كله بيكون على الفراغات مش الاعمدة. طيب انا هنا فوق زاوية لاني شغالة فيها مرتين، وهتبص تلاقي ان هي من بداية السطور من اول سطر وهي زاوية. عندي هنا عدد الفراغات زاد يا بنات، ما بين كل زاوية وزاوية بقى فيه كام فراغ؟ بقى فيه 1 2. معنى كده ان بشتغل في الزاوية هنا مرتين 3 عمود 3 سلسلة 3 عمود، وارجع اخد سلسلة مسافة، وبعد كده في الفراغ ده فراغ عادي يعني بشتغل فيه مرة واحدة ب3 عمود بلفة. سلسلة مسافة، وبشتغل في الفراغ العادي 3 عمود مرة واحدة، سلسلة، وبروح اشتغل زاوية 3 عمود 3 سلسلة 3 عمود بلفة. هكمل بقى السطر دوت بنفس الطريقة زي ما احنا شرحناها، وهرتفع كمان السطر اللي بعده بنفس الطريقة اللي احنا شغالين بيها، ان فوق الزوايا بشتغل زاوية، وفوق الفراغ العادي بشتغل فراغ عادي، وما بين كل فراغ وفراغ باخد سلسلة مسافة. هشتغل السطر اللي جاي، السطر ده هكمله هشتغله، وهشتغل كمان السطر اللي جاي وارجع لكم نكمل مع بعض. قبل ما نسيب بعض بشتغل 1 2 3، وكمان 2 عمود، 1 2، وبعد كده 3 سلسلة، وبما اني في زاوية بشتغل كمان 3 عمود، سلسلة مسافة، وبسيب تحتها السلسلة دي بسيب تحتها الأعمدة ال3، وبروح فوق السلسلة اشتغل 3 عمود بلفة بس. 1 2 3، سلسلة، 1 2 3، سلسلة، وبروح اكون زاوية، وبكرر دوت لغاية ما بوصل للنهاية. رجعت لكم تاني وخلصت السطر، بس قلت قبل ما ابتدي السطر الجديد نغير اللون مع بعض، بحيث انا بشتغل كل سطرين بلون جديد. بقفل عقدة بداية وبسحب الحلقة بتاعتي من الحلقة اللي على الإبرة بعد ما مشيت بمنزلقة لغاية آخر غرزة موجودة هنا.
همشي بمنزلقة كمان لغاية السلاسل وابتدي اشتغل بنفس الطريقة. هشتغل داخل الزوايا زوايا زيها، يعني 3 عمود 3 سلسلة 3 عمود، وباخد سلسلة مسافة بعدهم، وبعد كده 3 عمود سلسلة 3 عمود سلسلة 3 عمود سلسلة زاوية 3 عمود 3 سلسلة 3 عمود. بكرر ده يا بنات لغاية ما بوصل ل 8 او 10 سطور. وهقول لكم ليه 8 او 10 سطور، لاني بحتاج ان احنا لما بنيجي نشتغل العدد بتاعي يكون ما بين كل زاوية وزاوية عدد الفراغات دي يكون عدد زوجي. اذا اما انك تفصلي عند 8 سطور ونبتدي تشتغلي بنفس الطريقة اللي هشرحها بعد كده، او تبتدي تشتغلي 10 سطور وبعد كده نشتغل بالطريقة اللي هنشرحها دلوقتي زي ما احنا هنشوف. طبعا بالنسبة للقطعة دي هكملها بنفس الطريقة اللي احنا شغالينها لغاية ما اوصل 8 او 10 سطور زي ما قلت لكم ايهما تختار. يعني إن المهم ان يكون عندك ما بين كل زاوية وزاوية عدد فردي من الفراغات. وهنا معايا قطعة اشتغلتها 10 سطور، فيها بس بعض الاختلاف ان انا كنت بشتغل كل 3 سطور بلون، هنا 3 و3 و3، ورجعت اشتغلت سطر واحد بلون مختلف. لكن طبعا انا عايزه اوريكم او اعرفكم ان احنا طبعا بنشتغل سطرين سطرين او 3 3، لكن المهم والاساس عندي انك لما بتوصلي للسطر رقم 8 او رقم 10 بيكون عندك عدد فردي من الفراغات اللي ما بين كل زاويه وزاويه. يعني الزاويه دي اهي والزاويه دي اهي، عدد الفراغات اللي ما بينهم كام؟ 1 2 3 4 5 6 7 8 9، اذا عدد فردي. فانا بعد بقى 1 ومن هنا 1 2 ده كده 2 3 كده 3 4 كده 4، ولازم يكون عندي فراغ في المنتصف ابتدي اشتغل فيه الشكل الجديد بتاعي. طيب انا كده عندي خلاص الفراغ طبعا رقم 5 هو هيكون الفراغ اللي في المنتصف ما بين الأربعة دول والأربعة دول. طيب لو أنا جيت في السطر رقم 8 عندي الزاوية اهي والزاوية كام فراغ؟ 1 2 3 4 5 6 7، بردك هيكون عندي 1 2 3 1 2 3، وفي المنتصف فراغ أشتغل فيه. تمام يا بنات؟ يعني اشتغلي في أي سطر انت حباه، بس على شرط إن يكون ما بين الزاوية والزاوية عدد فردي. بجيب الخيط اللي معايا، انت بتحددي بقى تكرارات الالوان زي ما انت حابه. بلف حلقة على الهواء، بعد من هنا كده 1 2 3 4، ومن هنا 1 2 3 4، وده رقم 5 باجي من عنده، مش بدخل بقى في رقم 5 نفسه، لا هعد قبل منه. ده الفراغ طبعا اللي انا هشتغل فيه، بعد 1 2 بسيبهم، والفراغ رقم 3 بدخل واقفل عقدة بداية واسحب بالشكل ده الحلقة دي كده. وهروح اشتغل فين يا بنات؟ يعني ممكن كمان اسحبها كده واقفلها بغرزة حشو، او اسيبها حلقة زي ما هي. يعني انا بفضل دايما ان انا اسيبها حلقة زي ما هي بدون اي ارتفاع، لان انا كده كده خلاص سحباها من المكان ده. طيب هنروح بقى للفراغ اللي هو رقم 5 اللي في المنتصف عندي الزاوية، وابتدي اشتغل 3 عمود 3 سلسلة 3 عمود بلفة. 1، نخلي بس خيط البداية معانا، الف الخيط تاني، 2، 3 سلسلة، 1 2 3، وكمان مرة في نفس الفراغ 3 عمود بلفة. 1 2 3. بالشكل ده كده خلاص خلصت السطر الاول. طيب هقفل فين؟ هعد 1 2 وفي رقم 3 بعمل غرزة حشو بالشكل. طب محتاجة ان انا ابتدي السطر الجديد، هرتفع سلسلتين 1 2، وهعد بردك 1 2 وفي رقم 3 بدخل وبعمل غرزة حشو. ما برتفعش اي حاجة، بلف شغل الناحية التانية الخلف الشغل. وطبعا خيط البداية انا طالما خلاص ان انا خفيته بشكل طبيعي، لو فاض مني اي حاجة ببتدي بعد كده ايه اقصها. بس انا عايزة بس ايه اسحب كل الخيط ده عندي هنا، مش عايزة اي خيط يكون ايه باين هنا في الخلف. بسحب كل الخيوط الزيادة بالشكل ده، وفي النهاية خالص هقص الزيادة. طيب طبعا هو مش دوت الغرض بتاعنا، احنا مش بنعمل تنظيف للشغل دلوقتي، احنا ايه بنشوف شغلنا ازاي. فلتت مني معلش. انا بعد ما ارتفعت سلسلتين بعد انا دلوقتي ايه الفراغ اللي انا واقفه عنده، انا اشتغلت في اخر عمود، بعد سلسله وبعد الفراغ اللي بعدها ورقم
3 بعمل فيه غرزة حشو والف شغلي الناحية التانية في نفس المكان اللي انا واقفة فيه. شايفين بقى المكان اللي انا عملت فيه الحشو ده؟ شايفين الفراغ اللي هو ما بين الأعمدة وما بين غرزة الحشو؟ هروح اشتغل فيه هنا اهو، ما بين الأعمدة اللي تحت والأعمدة اللي فوق دي وغرزة الحشو، بدخل في النص هنا واشتغل 3 عمود. احنا طبعا نعتبر نفسينا اشتغلنا واحد منهم، يعني بكمل عليهم 2. 1 2، يبقى كده 1 2 3، لان الاولاني انا اشتغلته سلسلتين وحشو، فهيعتبر معانا زي ما احنا شايفينه مديني شكل العمود بلفة. سلسلة وهتقابلني بقى الزاوية زي اي زاوية بشتغل فيها 3 عمود، 3 سلسلة 3 عمود. 1 2 3، 1 2 3 كمان، 1 2 3 زي ما احنا شايفين بالشكل ده سلسلة. وهنروح نشتغل فين؟ هلف الخيط على الإبرة، واحنا زي ما اشتغلت هنا في الفراغ ده هشتغل هنا في الفراغ ده اهو، اللي ما بين، بصوا بوسع لنفسي ما بين الأعمدة اللي فوق والأعمدة اللي تحت الفراغ ده 3 عمود كده. 1 2 3. ببتدي بقى اعد. انا العمود دوت اشتغلت فيه؟ لا ما اشتغلتش فيه، فبعد من عند 1 2 السلسلة رقم 2 الفراغ رقم 3 بدخل اعمل غرزة حشو بالشكل ده. في المرحلة دي لو انا محتاجة اغير اللون خلاص بقى بفصل الخيط بالشكل ده واشيل منه 10 سنتي واقص الخيط، وبعد كده ابتدي اوصل خيط جديد يكون في المكان عندي هنا. لما بعد الشغل بتاعي بيكون في المكان ده، ببتدي انا ده المكان الاخر واحد اشتغلت فيه بعد من بعد منه 1 2 رقم 3 هيكون عندي، ابتدي اوصل الخيط في السلسلة دي. طيب انا كده كده لو حابة اشتغل بقى بنفس اللون زي ما احنا شايفين، مش هرتفع بقى اي حاجة ومش هفصل الخيط بتاعي. هبتدي طب انا عايزة اشتغل هنا، انا على الوش ده هبتدي ارتفع 1 2 سلسلة وبعد 1 2 فراغ، وفي رقم 3 بعمل غرزة حشو. هلف شغل تاني للوجه زي ما احنا شايفين، وبعتبر ان انا كده اشتغلت عمود بلفة. هكمل عليه 2 عمود بس فين بقى يا بنات؟ شايفين المكان ده اهو، اللي ما بين الاعمده اللي تحت والاعمده اللي جايه مايله فوق، وقبل بعد غرزه، يعني بصوا قبل غرزه الحشو دي هبتدي ادخل واكمل 2 عمود بلفه كمان. 1 2. تغيير الالوان احنا طبعا شفناه في السطور الاولانيه، وقلت لكم بردك بالنسبه لهنا هنبتدي نسحبه زي ما سحبت السطر الاول بالظبط. كده اشتغلت عندي 1 2 3 سلسله مسافه، هلاقي هنا فراغ طبيعي بشتغل فيه 3 عمود. 1 2 3 سلسلة، هنا زاوية 1 2 3، وطبعا طالما هي زاوية باخد 3 سلسلة 1 2 3، وكمان مرة في نفس الفراغ 3 عمود بلفة. 1 2 3 سلسلة، وهلاقي فراغ عادي بشتغل فيه 3 عمود. 1 2 3 وباخد سلسلة. طيب لسه فاضل لي اخر فراغ اللي هو اللي هنا الفراغ ده اهو، شايفين اللي هو بعرض العمود اللي هنا ده بدخل من تحته واشتغل 1 2 3. طيب انا في بداية السطر اشتغلت 2 عمود بس، ليه دوت؟ لاني كنت السلاسل والحشو اللي اشتغلتها اعتبرتها عمود بلفة. اما هنا فانا مش شغلة غرزة حشو ولا حاجة، فبالتالي وما عنديش سلاسل اللي ارتفعتها، فبالتالي انا بشتغل هنا ال3 عمود كاملين. تمام يا بنات؟ بعد ما خلصت في اخر شغلي ما باخدش سلاسل بس بتكون ما بين كل فراغ وفراغ. اما في ختام السطر ما باخدش سلاسل يا بنات. ده اخر فراغ انا ختمه فيه في السطر اللي قبله. بعد 1 2 يبقى في العمود دوت هيكون عندي هنا اهو بقفل بغرزة حشو، هرتفع سلسلتين 1 2 وبعد 1 2 وهبتدي ادخل هنا اعمل حشو، وابتدي بقى الف شغلي واكمل الشغل بتاعي زي ما احنا شايفين بنفس الطريقة. هنا الف شغل الناحية التانية، وهبتدي الف الخيط على الابرة. بعتبر ده اول عمود، وفي الفراغ ده اهو ببتدي اشتغل بشتغل 2 عمود بلفة كمان. 1 2 سلسلة مسافة، وهنا فراغ عادي يعني 3 عمود بلفة بس. 1 2 3 سلسلة، فراغ عادي يعني 3 عمود. 1
2 3 عفوا، بسم الله الرحمن الرحيم. بقرا بس لما بتشد ايدي بتفك الخيط مني. طيب هنا سلسلة، وهلاقي نفسي عندي زاوية فيها 3 عمود، 3 سلسلة، 3 عمود بلفة في نفس الفراغ. 1 2 3 1 2 3 كمان مرة في نفس الفراغ. 1 2 3 سلسلة، وهلاقي عندي فراغ فيه 3 عمود، سلسلة 3 عمود، سلسلة. في الفراغ هنا كمان بيكون فيه 3 عمود. هكمل وارجع لكم. في نهاية السطر اشتغلت في الفراغ هنا يا بنات اللي هو بيكون قبل غرزة الحشو 3 عمود. بعد كده من هنا انا عندي هنا الحشو اللي انا اشتغلتها او كنت بادئه من عند السلسلة، بعد من بعدها 1 2 ورقم 3 بدخل وبعمل غرزة حشو. ارجع تاني شغلي الناحية التانية زي ما احنا شايفين بالشكل ده. بس قبل طبعا انا مش هشتغل في المكان ده، عشان ابتدي اشتغل في السطر الجديد هبتدي ارتفع سلسلتين وهعد يا بنات. هعد قد ايه من هنا؟ بعد 1 2 وفي رقم 3 بعمل غرزة حشو بالشكل ده. ده هيكون بداية سطر جديد زي ما احنا ايه شايفين. هبتدي بعد كده الف الخيط على الابرة واروح اشتغل فين؟ شايفين غرزة الحشو بروح قبلها ما بين الاعمدة اللي تحت والاعمدة اللي جاية مايلة فوق، واشتغل 2 عمود بلفة كمان. 1 2 وبكرر بنفس الطريقة زي ما احنا شفنا لغاية ما بوصل طبعا للنهاية. هنا هكمل وارجع لكم. وكمان في النهاية احنا مش بس بنوصل كده، احنا بنوصل كمان للزوايا. هكمل السطر ده بنفس الطريقة وارجع لكم نكمل السطر الجديد مع بعض. قبل ما بسيبكم انا بشتغل ايه؟ اشتغلت هنا 2 عمود، بعد كده باخد سلسلة 3 عمود، سلسلة 3 عمود، سلسلة 3 عمود، سلسلة زاوية، يعني 3 عمود 3 سلسلة 3 عمود، سلسلة 3 عمود، سلسلة 3 عمود، سلسلة 3 عمود، سلسلة 3 عمود. ما ننساش الجزء دوت. وارجع بعد كده ارجع لكم نكمل السطر الجديد مع بعض. في نهاية السطر زي ما احنا شايفين بعد ما اشتغلت اخر 3 عمود هنا، بعد بقى انا المكان اللي اشتغلت فيه الاخير هنا، بعد 1 2 وبدخل في رقم 3 اعمل غرزة حشو. طيب محتاجة ارتفع سطر الجديد، برتفع سلسلتين وهسيب بقى كام فراغ عندي؟ 1 2 وفي رقم 3 بروح اعمل غرزة حشو. الف شغلي الناحية التانية وبرجع تاني اكرر. انا كده بعتبر نفسي اشتغلت اول عمود، بروح للفراغ ده بقى بشتغل فيه كمان 2 عمود. 1 2 سلسلة، وبكرر بقى زي ما احنا اشتغلنا السطور اللي فاتت يا بنات بنفس الطريقة لغاية ما بوصل للمكان دوت. بعد بقى ايه؟ 1 2 وبقفل في الفراغ رقم 3 وارجع ارتفع سلسلتين، اعد 1 2 وابتدي هنا اعمل غرزة حشو وارتفع للسطر الجديد. هخلص السطر دوت وارجع لكم نبتدي السطر الجديد مع بعض. في نهاية السطر انا اشتغلت في الفراغ ده 3 عمود وخدت سلسلة. هروح بقى للفراغ اللي عندي هنا ده اهو واشتغل 3 عمود. 1 2 3 الفراغ اللي بيكون قبل غرزة الحشو اللي هنا يا بنات. تمام. بعد ما اشتغلت 3 ده الفراغ الاخير اللي اشتغلته، بعد 1 2 اللي هي طبعا السلسلة، واول عمود عندي هنا بقفل بغرزة حشو. محتاجة ارتفع للسطر الجديد، باخد 1 2 سلسلة وبعد 1 2 فراغ واروح هنا اعمل غرزة حشو. انا كده وصلت ايه؟ للزاوية. هبتدي بقى الف شغلي للوش تاني، ده وش الشغل، وارجع للفراغ. شايفين دي غرزة الحشو اهي، ده اول عمود عندي بيعتبر. بروح بقى للفراغ ده بعمل 2 غرزة عمود، وبكده بيكون عندي ده عمود 2 3 سلسلة، واروح فوق الفراغ العادي 3 عمود. طبعا خلاص احنا حفظنا القاعدة 3 عمود سلسلة 3 عمود سلسلة 3 عمود لغاية ما بوصل للزاوية. بشتغل زاوية زيها 3 عمود 3 سلاسل 3 عمود في نفس الفراغ وارجع اكرر بنفس الطريقة. ما ننساش ان ما بين كل فراغ وفراغ باخد سلسلة. بشتغل 3 عمود سلسلة 3 عمود سلسلة 3 عمود سلسلة 3 عمود سلسلة 3 عمود سلسلة، وارجع اشتغل هنا في الفراغ دوت يا بنات. وما ننساهوش 3 عمود، وبعد كده ببتدي اعد 1 2 وهنا في الزاوية بقفل بغرزة حشو. هكمل بقى لغاية ما اخلص السطر دوت وارجع لكم نشوف طبعا لما هختم في المكان ده، وارجع اشتغل زي ما احنا شايفين في الجانب ده بنفس الطريقة، والجانب ده بنفس الطريقة، والجانب ده بنفس الطريقة. وبعد كده طبعا ايه، بس هرجع لكم نشوف الشكل هنا بعد ما بنختم بيكون شكله ايه. وهكرر بقى هنا وهنا وهنا لوحدي وارجع لكم تاني نشوف بقية المفرش هنعمله مع بعض ازاي. في نهاية السطر بعد اخر فراغ بروح هنا بقى في الفراغ ده واشتغل 1 2 3 ما بناخدش طبعا سلسلة في النهاية. بعد بقى ده الفراغ الاخير، بعد 1 2 واروح هنا هقفل بغرزة حشو.
في المرحلة دي خلاص بسحب بقى 10 سنتي من الخيط، وبعد كده ببتدي اقص، وبكرر زي ما قلنا مع بعض، مرة هنا ومرة هنا ومرة في الجانب دوت بنفس الطريقة. هكمل وارجع لكم نكمل مع بعض. رجعت لكم تاني، وزي ما احنا شايفين انا خلاص كملت الاربع جوانب، وبالشكل ده اصبح معايا مربع، بس مربع بشكل ايه، جاي عكس المربع اللي عندي من تحت. بالطريقه دي هبتدي بعد كده اضيف لون جديد، هيكون لون من الالوان اللي انا اشتغلت بيها طبعا بدايه المربع، وابتدي اشتغل بشكل طبعا بطريقه المربع العادي زي ما احنا بنشتغل بشكل طبيعي جدا. عند الزاويه هبتدي اشبك خيط جديد، وهبتدي ارتفع 1 2 3، وهشتغل داخل الزاوية، هعتبر ده عمود، واشتغل تاني كمان داخل الزاوية 2 عمود 3 سلسلة 3 عمود بلفة، لاني اول عمود عندي هنا اهو. اكمل 2 3 3 سلسلة 1 2 3، كمان مرة في نفس الفراغ 3 عمود بلفة، 1 2 3، باخد سلسلة وبروح للفراغ العادي، بشتغل 3 عمود فوق السلسلة، وهكذا سلسلة 3 عمود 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 سلسلة، وهوصل في المكان ده وارجع لكم تاني. زي ما احنا شايفين ابتدينا بزاوية في مكان الزوايا عندنا هنا اهي، اللي هي كانت زاوية واحدة في المنتصف يا بنات، بالنسبة طبعا لشكل ايه المثلث ده. وصلت للمكان عندي هنا اللي كان عندي تحت خالص زاوية، هو هنا مش زاوية، هو هنا فراغ عادي، فبالتالي بدخل واشتغل فيه 3 عمود بلفة بس. 1 2 3 سلسلة، وهروح للفراغ اللي بعده هنا اهو 3 عمود سلسلة، وخدوا بالكم بصوا هو اهو زي ما احنا شايفين هنا كانت تحت زوايا، لكن انا عندي هنا بعد ما اشتغلت الشكل المثلث في كل مكان عندي في كل جانب من الجوانب، بقى عندي دوت فراغ عادي اشتغل عليه بشكل طبيعي، وبشتغل سلسلة 3 عمود سلسلة 3 عمود سلسلة 3 عمود لغاية ما بوصل للزاوية، بشتغل فيها زاوية مكونة من 3 عمود 3 سلسلة 3 عمود بلف. كده وصلت للزاوية، بشتغل جواها زاوية زيها، وعرفت منين انها زاوية؟ لاني عندي تحت يا بنات الفراغ فيه 3 عمود 3 سلسلة 3 عمود، 1 2 3، وكمان مرة في نفس الفراغ 3 عمود بلف، 2 3 سلسلة، وبكمل بقى في الجانب ده زي ما اشتغلت بالظبط هنا الجانب ده زي ما احنا شايفينه اهو. واضح كده؟ اظن ان هو كده واضح جدا. بشتغل السطر ده وكمان فوق منه 5 سطور، او تشتغلوا عدد السطور اللي انتوا حابينه، بس على شرط ان في نهاية السطور السطر اللي هتبتدي تكوني فيه الاشكال المثلثة الاربعة دول يكون عندك عدد الفراغات اللي ما بين كل زاوية وزاوية يكون عدد فردي، زي ما احنا بالظبط ما اشتغلنا ايه وقلت لكم من البداية. تقدري تشتغلي في السطر رقم 6 رقم 8 رقم 10 وهكذا، يعني كل السطور لازم يكون السطر اللي هشتغل فيه الاشكال المثلثة. بفضل اكرر بقى 6 سطور، وبكرر الشكل المثلث بتاعي 6 سطور، واكرر الشكل المثلثات بتاعتي، واشتغل بنفس الطريقة دي لغاية ما بوصل لنهاية البطانية او نهاية المفرش. بتكرري الالوان اللي انت حباها، بتشتغلي كل سطرين بلون، كل 3 سطور بلون، المهم ان انت ايه تغيير الالوان دوت داخل المفرش او داخل البطانية ما فيهوش اي مشكلة، ده يرجع لك في النهاية. دي كانت فكرة الفيديو بتاعنا النهاردة، وبنفضل نكرر طبعا زي ما احنا شايفين، وهرجع طبعا واعيد معاكم واكرر ان لازم يكون المكان اللي هكون فيه الشكل المثلث ده زي الاتنين اللي تحت يكون ما بين الزاوية والزاوية عدد فردي، لازم يكون في عندي فراغ في المنتصف يكون هو اللي هبتدي اشتغل فيه الزاوية الجديدة. وبعد ما بخلص طبعا الشكل بتاعي واوصل لاخر سطر عندي هنا، ابتدي بعد ما خلصت الاربع اماكن هبتدي في اي زاوية من الزوايا الاربعة ابتدي شغلي، وابتدي اكون مربع من اول وجديد مكون من 6 سطور او 8 سطور او 10 سطور، وارجع تاني اكرر بنفس الطريقة.
مش هطول عليكم، دي كانت فكرة الفيديو النهاردة، فكرة سهلة وبسيطة لكن محتاجة مننا شوية تركيز في الأعداد وكمان في ترتيبة الألوان. أتمنى تكون سهلة وبسيطة عليكم، كمان تنول أعجبكم. فضلا ليس أمرا، ما تنسوش إذا عجبكم الفيديو تدعموني بلايك وشير وسبسكرايب، واستنوني في فيديو جديد من وي، ومتنسوش كمان تفعلوا زرار الجرس يوصلكم مني كل جديد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.